مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحتكم؟ كلكم بخير؟ نتمنىكم دائما تكونوا بخير ان شاء الله وناشطين مع وليداتكم مع والديكم. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد. دابا العشية هذه غنشارك معكم العشاء ان شاء الله باذن الله. سمحوا لي راه ما شاركتش معكم من الاول. غادي ندير ان شاء الله السفه بالمريقه، السفه تنقول لها السفه المدفونه. هانتوما سمحوا لي ما شاركتش معكم. درت هنايا دجاج ودرت ليه العطريه، عطريه كاملة، الابزار والسكينجبير والخرقوم ومليحه والثومه محكوكه كما تتشوفوا، والزيت بلديه. درت شوية ديال الزيت بلديه تنشرمل بها دائما الدجاج. الزيت البلدية تجي زوينة فكاف التشرميله ديال الدجاج، والماء كما تتشوفوا. وغنخليه ان شاء الله واحد الساعة، حيت انا باقي عندي الوقت، غنخليه واحد الساعة باذن الله يشرب داك الاقامة ديالو، وعاد نرجع ان شاء الله نشعل عليه ونشارك معكم السفه. صافي. والدجاج ملي تتشرملوه على بكري راه اكيد تيجيكم بنين، حيت يشرب داك الشرموله ديالو وداك التوابل كاملة والزويته بلديه تيجي بنين. صافي ان شاء الله بواحد الساعة هكاك ونشعل عليه وندوز نفور معكم ان شاء الله السفه، وهانتوما معايا. وهذه البصيله كما تتشوفوا هانتوما قطعتها بحال هكا طويلة مشنفه، وتنقطعها دائما هكا في الماء الا ما كنتوش غتردوها هذيك الساعات، حيت تطلق داك الريحة ديال البصله، راكو عارفين البصله تطلق ريحتها. دائما قطعوها في الماء الا ما كنتوش غتشعلوا عليها هذيك الساعة تردوا بها، خليوها في الماء. هانتوما تنخليها في الماء تبقى طرية وما تدير لا ريحه لا والو ديال البصله. وهذه واحد مزيوده ان شاء الله غنديرها مع البصله، هي تعطي واحد المنظر وتعطي واحد النكهة زوينة ديال الحار. وهانتوما معايا ان شاء الله يا ربي تنفور معكم السفه. هانتوما درت البصله صافي. دابا درت البصله هي الاخرى حتى اشرب ليا داك. هانتوما خليت الدجاج حتى شرب ليا داك شرموله، وعاد درت البصله. ودابا غادي نسد عليها بلاتي شي شوية وغنمرقها، ندير الماء اللي كافي. صافي دابا غنردها طيب ونرجع معكم للسفه، ندير لها الزيت ومليحه ونحطها تفور. وهنا عندي غير الماء كما تتشوفوا، ها هو الماء غنفور عليه السفه ديالي. صافي. وداك الماء اللي غنفورو غادي نكبو عليها ان شاء الله باش دغيا تطيب. ما كاين لا 4 ولا 5 المرات، عندي 2 مرات صافي السفه. وهذه هي السفه كما تتشوفوا، السفه المزيانه نزك. وهذه هي السفه كما تتشوفوا هانتوما، غندير لها شوية ديال الزيت رومية وغنحطها تفور. صافي هانتوما السفه المزيانه اللي هي شعره. دائما ركزوا على السفه المزيانه باش ما تتعجنش في يديكم. هانتوما شعره اتقان ولا داري اللي كانت راه غير ديال العبرة ماشي ديال الباكيه، وهذه راه تتصدق لي انا احسن من ديال الباكيه. هانتوما شعره ديال الزرع. صافي دابا غندير ليها زويته وغنحطها تفور، وخليكم معايا حتى الاخر ان شاء الله. هانتوما هذه السفه درت ليها الزيت كما تتشوفوا، دهنتها بالزيت. هانتوما زيت رومية عادية، وتنفورها ملي تتفور تطيب عاد ندير ليها الملحة. صافي دابا غنحطها تفور ان شاء الله. هانتوما دابا غنعمرها تفور وغنفرقها على 2 مرات باش تفور على خاطرها وتطيب، باش ما تجيناش مكلفة هكا في الكسكس. شوفوا هانتوما غطيب هادي وعاد ندير هادي باش تطيب على خاطرها ما تجيش هكا مزيره. وهذه هي السفه ديالي كما تشوفوا راه فارت وجبدتها. ملي جبدتها راه ضفت عليها جوج ديال الكيسان ديال الماء طايب من البرمة، جبدتهم وخويتهم عليها وتبقى نقلب فيها بحال اللي تطيب نص طيبة بالماء طايب. ما بغيتش نخوي عليها باش ما تعجنش ليا، لان كل ماركة وكيفاش. كنكب عليها غير شوية بشوية. كبيت عليها جوج كيسان ديال الماء طايب من البرمة صافي. ودابا غادي نحلوها بحال هكا ونديروها شوية الزيت، ومن بعد نردها تفور ان شاء الله ونرجع معكم. هانتوما من بعد ما دخلنا لها داك الماء، هانتوما وحده تتجي على وحده ما تتعجن ما والو. ودابا غنضيفوا لها شوية الزيت وغنخليها تشرب داك المية مزيان، غنردها تفور ونرجع معكم ان شاء الله. الزيت راه تيساعدها مزيان باش ما تتعجنش. وهذه هي السفه كما شفتوا راه شربات ليا داك المية هانتوما. ودابا غنحطها تفور، درت ليها زويته ودابا غنحطها تفور، وملي طيب ان شاء الله تفور غنرجع معكم باش نسقيها معكم ان شاء الله. انا ما تنقويش ليها قوة تفورها 4 5، تنفوتش معاها 3 ديال التفويرات صافي تكون واجدة. حيت الماء طايب تيساعدكم على الطيب ديالها. صافي دابا غنحطها تفور. وهي فارت كيف شفتوا هانتوما. دابا غنخوي عليها هذه الثالثة، هذه اللي غنردها هي الثالثة. دابا غنخوي عليها الماء طايب ساك، ما نحلاش، غنخوي عليها الماء طايب من البرمة كما تتشوفوا هانتوما. ملي تتخوي عليها الماء راه هي تتحل راسها، هانتوما هي تتحل الراس ملي تكبوا عليها الماء هانتوما. هانتوما تتحل بسهولة، والماء طايب تيعاونكم دغيا تطيب صافي. تتشرب ليا هاد الماء، غادي نشوف واش غنزيدها ولا ما غنزيدهاش. هانتوما دابا درت ليها مليحة كما تتشوفوا، دابا عاد درت ليها المليحه صافي، وتندخل ليها داك المليحه. ملي تتشرب ليا داك الماء، الا كان غنزيدها نزيدها، ما غنزيدهاش تندير ليها الزيت وردها صافي. تيبقى هذاك هي التفويره الثالثة. هانتوما راها باقا شوية قاصحة كما تتشوفوا هانتوما. غنزيدها الماء وغنبقى معاها تترطب وغنردها تفور مرة واحدة الثالثة فقط. تنبقى نزيدها شوية بشوية شوية بشوية حتى تاخذ الماء الكافي صافي. ومن بعد نحطها تفور، تندهنها بالزيت ونحطها تفور التفويره الثالثة، ما تنزيدهاش فوق 3. وهذه هي السفه ديالنا، هي طابت. نتوما للخير، هانتوما تجي تبارك الله رطبه. هانتوما وانا راه زدتها شوية ديال الحليب، حتى الحليب تيعطيها واحد البنه وتيرطبها. ولا ديروا ليها دانون مسوس ملي تكونوا غتسقيوها. المهم قد ما تزيدوا ليها تويشيات قد ما تعطيكم البنه احسن. هانتوما ودابا ان شاء الله غنسقيها. بسم الله. وهذه هي المريقه ديالنا، تتجي هكا عاقده هانتوما، تتجي مدغمره وتتجي بنينه. هانتوما دابا غادي نهز الدجاج. الا بغيتو الدجاج فتوه هكايا طريفات صغار، بغيتو خليوه هكايا طريفه كبار. هانتوما تجي تبارك الله ما شاء الله. ندير المريق هذاك شوية المريقه. هانتوما تنسقيوها شي شوية وعاد نديرو عاود التفريشه الاخرى من الفوق. تنديرو السكر، قرفه. وهذا هو الطبسيل ديالي ديال السفه كما تتشوفوا، السفه المدفونه. هذا راه كاوكاو حمرته شوية وطحنته وما درتلوش السكر لان ما يمكنش ندير السكر، كاين الناس اللي فيهم السكر. السكر نحطو ليهم هنا في الطبيصل اللي بغاة يديرو. وكاوكاو كما تتشوفوا انتم درتها شوية زينت به، وهذا نحطوه في الطبيله. وهذا هي العشيوه ديالنا كما تتشوفوا، هذه هي السفه ديالنا وجدتها للعشاء. حتى نتوما ان شاء الله بالصحة عشاتكم. وما تنساوش اخوتي الدعم ديالكم، راه تنتسنى ان شاء الله داك البصيمه من عندكم. الله يبصركم ان شاء الله في الجنة يا ربي، وخليتكم على خير حتى فيديو جديد ان شاء الله.